بعد تؤكد 14 حالة، تؤكد 14 حالة في الحيانية وعائلتين مصابات مؤكدة 100% قبالنا بهذا الشارع. وهذا هاي كورونا، هاي صوت العالم تالي مو دا كورونا. بابا بابا الانتشار، بعد انتشار واسع واسع، انتشار واسع. ايوه.